السلام عليكم خاوتنا، تحية كاع ولاد الحراش، تحية الرجال، تحية الزعامة. انا حابين نفرح وانا jamais فرحت، انا نضل نبكي، نروح انا لبرا نخسر دراهم كدا والو، شغل يفرحونا شوية. معليش يا خويا، جيبوا لنا غير 3 points في la Vigerie والباقي les supporters كاع علينا على برا، خلوها علينا ماشي مشكل. ودير لعبوا حارين شوية، من الاخر لعبوا حرارة، حراش كبيرة. اي والله لعبوا على اللوكو يا والله ما حد صعيبة شوية حرارة باقي القلم. يا خوتي السلام عليكم، هذا message les joueurs. يا خوتي زيروا رواحكم، وهذا message vrai ولاد الحراش. انا من قلب العاصمة تاع الحراش، حنا ولاد الحراش ونحبوا الحرارة تاع l'équipe، راكو فاهمين؟ شوية حرارة نطلعوا l'équipe، راكو ان شاء الله شوية حرارة زيروا رواحكم، قلب على les couleurs برك. حراش كبيرة وكو تعرفوا نلعبوا حرارة، نلعبوا حرارة، نلعبوا على الطلعة. هذه هي les matchs هنا في la Vigerie في غوانتانامو ما خسروهمش. 3 points هنا تبقى في الحراش. والسلام عليكم، وان شاء الله طلعوا وحرارة برك l'équipe. ها يا سلام عليكم خاوتنا حرارشيه، انا جينا ن encourager ولا l'équipe ديالنا، رانا هنا كاع مصاغر، الكبار ديالنا راحوا يا خوك، شغل كرهنا match les matchs خسارة، حبينا شغل شوية معنويات les joueurs ولا نحنا شوية، حبينا نفرحوا شوية يا خو، وهديه تاعنا يا خو ان شاء الله مربوحه خاوتنا، ويعطيكم الصحة وحراش في الدم ومع حتى المامات كما قال لك عليها وصاني بابا. السلام عليكم. les joueurs لعبوا حرارة، les joueurs فرحونا فرحونا يا خو، فرحونا. انا يا خو مازال ما فرحش بالحراش يا خو. لا ما حبيناش زعما عنف ولا حبينا شوية حضارة، les joueurs يفرحونا شوية يا خو، هذا ما كان شوية لينا بزاف يا خو، ومن الفوق يزيدوا ي encourager ونا شوية، ي encourager و les joueurs. السلام عليكم خاوتي. السلام عليكم. لا جينا ن demander و les joueurs تاعنا ما يبرديوش les points في ستادنا، هذا ما في les déplacements ماذا بينا يجيبوا لنا حنا les points على برا ونلعبوا على الطلعة، ماشي كيما حكاية كل خطره نلعبوا على ال maintien بداو حرارة كدايا و l'entraîneur بلا ما ربحش اليوم ماذا بينا يبدلوا لنا l'entraîneur ونبداو النتيجة، هذا ما كان.